حسن أحمد يوسف، إدارة مخيم واشوكاني. حاليا عندنا 910 خيم هلا منصوبة عندنا تحت العمل. في عندنا اليوم 920 عائلة موجودة حاليا. في عندنا ثلاث خيم استقبال موجودة هلا جاهزة، وفيها نازحين كمان موجودين ومسجلين جاهزين. في عندنا اليوم 5000 فرد موجود هلا حاليا بمخيم واشوكاني. هلا حاليا وزعنا بطانيات إضافية لكل المواطنين، وزعنا اسفنج إضافي لكل النازحين، وزعنا كمان عوازل مشان الرطوبة كمان وزعنا، كان في عندنا نواقص كمان وزعناها. هلا وزعنا غاز المرة الثانية 10 لتر لكل عائلة. هلا اليوم راح نبلش بالدفعة الثالثة للغاز، كمان هاي دفعة لأنه في شوي برد بالليل، فبدنا نغطي الخيم الموجودة عندنا. كمان في عندنا تسهيلات من الطعام، ما طعام كمان عم زدنا كمية الطعام الموجودة عندنا، كونه في عندنا غرف استقبال ثلاثة كبيرة، زودنا كمية الخبز وزودنا كمية طعام العشاء، وفي عندنا إسعافيات فطورية للي يجونا من مكان الصراع، بيجوا حالة مزرية، ففي عندنا حالات إسعافية من الشيء.